يحكي وياها على الفيس وعلى الفايبر ما ترد. شنو بعدها زعلانة؟ احسن شي خل اخابرها. عذرا، رقم الهاتف المطلوب مغلق حاليا، يرجى إعادة المحاولة فيما بعد. كان قافلته، شكلها ما تريد تحكي وياي. يدخل على بروفايلها على الفيس ويشوف صور وكتابات. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يرحمك، بعدك بشبابك. شنو هاي لعبة جديدة منها؟ الله يصبرنا على أخبارها. أحسن شي أخابر أخوتها. الو، وين هالعبة؟ شو تطول على روحك يا صالح؟ قول يا اخي تفتح التليفون حتى لو زعلان مني. لا، ما تزعل بعد منك. شنو قصدك؟ ربك مو الشقة، وين صحيح هي؟ محمد، اختي راحت وما ترجع بعد، الموت خير. شنو هالشقة؟ اكيد تشاقون. هاي اللعبة حتى صالحها مو؟ يلا روح صحيح، صحيح مشتاق لها. هي راحت بدون شقة، كنا عشان ناس يصيرون عرفنا. خلص كافي كافي الشقة. قولي انا اسف، قولي انا اسف لان زعلتها، قولي ما راح ازعلها مرة ثانية، قولي لها ما اقدر على زعلها. فرحتها قبل لا تروح، هسه بعد ما يفيد الحكي، هي راح. مر شريط ذكرياتهم قباله بثواني، اتذكر كل لحظة اخبار منها، اتذكر شقاهم وضحكهم، اتذكر الايام الحلوة والمرة اللي عاشوها سوية، واللي زاد الصدمة اكثر من حكت وياه اخر مرة قالت له لا تزعلني، اخاف اموت وانا زعلانة منك. نصيحة مني، لا تزعل انسان تحبه، هو اليوم يمك بس يجوز الباكر مو يمك.